مريم باغا تاخذ، شنو هما هذوك مريم؟ كرايسات كنعجبوني. شنو هما؟ 10 ريال هانتوما. لا، قراص واعر، 10 ريال، هادشي قراص واعر. شعري مخدوش، شعري مشات. ايوا، السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم ان شاء الله قررت باش انني نصور لكم واحد الفيديو نحطو لكم في العزاوي vlog، وهذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون عبارة عن جولة في درب سلطان، قيصرية درب سلطان. ان شاء الله غادي نوريكم شي اجواء اللي تكون زوينة ومعتبره. غادي نصور لكم بزاف ديال الحوايج اللي غادي تعجبكم ان شاء الله. ما غادي نفلت لكم حتى شي حاجه، وغندور معكم قنت بقنت، محل بمحل. تحياتي لكم، peace. حنا خرجنا انا ومريم، حنا دابا بدرب السلطان. شنو كديري مريم؟ مريم اول حاجة دخلت بدات هي خدات بريوات. اه، برايوات اختي، نرجعوا بهم من ايام الصغر. مريم الصغر، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك، باقا صغيرة. هما اللي باقا صغيره. دابا حنا شنو غنديروا دابا؟ عندما غندوروا في درب السلطان. اش غنديروا اليوم؟ غنصوروا اليوم اجواء درب السلطان. اجواء ديال درب السلطان، محل محل، درب عرفت شنو درب. في ميدان. درب السلطان زوين، واليوم السبت كيكون داكشي زوين. درب درب، وهادشي اليوم كيكون عامر تبارك الله. انا غادي نحط لكم شي حاجة اللي زوينة ان شاء الله، وتسناو باش تشوفوا شي حاجة اللي هي في المستوى. مريم باغا تاخذ، شنو هما هذوك مريم؟ كرايسات كنعجبوني. شنو هما؟ 10 ريال هانتوما. لا، قراص واعر، 10 ريال، اقسم بالله تا واعر وبنين. انا كناخذ ديما كنت كنجي درب السلطان كناخذ. هادشي مريم كتسطع على هذا، كتجي ديما كتاخذهم، فين ما تجي درب السلطان ضروري خصها تاخذها. وانا اش خديت انا؟ خديت بيريه، بيريه نايفيه. بيريه ولا نايفيه؟ بيريه. المهم انا شد لكم مريم كتعزل. كنعجبني القراص واعر. شعري مخدوش، شعري مشات. ما شحال وصلت غرفة هنا؟ حسبي. حسبتش. طيب، ما حسبتش، نعاود نحسب من اولا. هنايا خمسة. هاد شوف الاجواء عاوتاني ليه، شوف الاجواء كي دايره، شوف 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 شوف، يا سلام. 10 الكرايسات ب5 دراهم، لا غلا على مسكين. بلادنا زوينة هادشي. ها هما تلقاو عدد السيدة هو. راني 5 دراهم. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى كامل تكونوا بخير. حنا في قيصرية الزهراء، وبالضبط كنتواجدوا حدا واحد المحل اللي هو ديال الكوثر. غادي ندخلوا ان شاء الله دابا وغتشوفوا فيه اي حاجة جديدة وشي حوايج اللي غيكونوا اللي غادي ينالوا الاعجاب ديالكم. قلت لكم اخوتي، حنا كنتواجدوا الان في قيصرية الزهراء درب السلطان عند الاخت كوثر. هانتوما اللي كتشوفوا دابا هادو هما les modèles اللي عندها، وكاين موديلات زوينين ان شاء الله. المهم الدريات بغيتو تقداو شي حاجة مرحبا، حتى نتوما الرجال بغيتو تقداو لعيالاتكم مرحبا بكم. راه شي حاجة عندهم زوينة تبارك الله كما وعدتكم. قلت لكم غندخلكم محل بمحل باش تشوفوا اي حاجة. ها انتم كتشوفوا الخوت. المهم هاد الفيديو راه تقدروا تلقاوه حتى عند مريم التتمة ديالو. شوف المليفه يا اختي، ومن غير هكا كاين اللي بغات قفيطنات واللي بغات هادي ديال جوهره، شي حاجة زوينه، اللوينات فنين ديال العراس. وهادو تا هما جليلبات غزالين، كيجي داكشي زوين. ويلي دابا ندور لهم مخاور بلا ما نقول لهم عنوان: حي سماره، زنقه الشامل، رقم 3. عرفتي شنو؟ عند حسن وحميد، مرحبا بكم عندهم. كتشوفوا، كنتمنى يعجبكم داكشي اللي حطينا لكم، وان شاء الله غادي ندوز لكم فيديوهات اخرين ومحلات اخرين ان شاء الله اللي غادي ينالوا الاعجاب ديالكم. حتى مريم راه عجبها داكشي مزيان، وراه شدت شي فيديوهات تحطهم لكم في القناة القناة ديالها. ديالي إن شاء الله. اللي شي حاجة زوينة ومعتبره ان شاء الله باذن الله. السلام.